شلونك عيني؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله خير، شلون امورك؟ شو اخبارك؟ شو بعد ما شفتك؟ لا شفت الايجار ولا اجيتني بعد. بالحكيميه قبل اسبوع اجرت من الشقة، قلت لي متزوج جديد، صار اسبوع من متزوج. متوين انت؟ متوين انت؟ متوين انت؟ شو اقول لك؟ شو تضحك عمي؟ تعطيني مقدم؟ شنو مقدم؟ مال الايجار. لا مو انا. انت المتزوج جديد جيتني. لا مو انا. لا انت، انا واكل عرسك، شو السالفة؟ مو انا، ما مزوج. قبل اسبوع انت متزوج وجيتني الشقة واخذت مني الشقة. لا حجي مو انا. عمي انت شنو على احوال انا؟ بعد ما جيتك هسه حتى قسم من الايجار. اجاني قبل اسبوع قال لي انا متزوج جديد، خذ من عندي شقه ايجار، ويا شفته بعد وياخذ الايجار. لا مو دول، غير زوجه. عم انت شنو اعطيتني 150 وبقى 350. شنو اللي بيد؟ اعطيني الايجار. اعطيني الايجار خل اروح. تعال.